اي نعم، انت طول عمرك جنبي ومطرحك كان على راسي من فوق. كان يا رحي. انا عاوزك تتاكدي من حاجه واحده، انا عمري ما ظلمتك ولا هظلمك. عمرك ما ظلمتني صح، بس ابتديت تظلمني يا رحي. كيف ابتديت اظلمك؟ كيف؟ لما تبقى معايا وعلى فرشتي وادور عليك تبقى ظالمني، لما تبقى كل اللي ليا في الدنيا انت ابويا وانت اخويا، انت اهل، انت اللي قدامي وانت اللي ورايا. وبص ملقاش لا اب ولا اهل ولا اخ، تبقى ظالمني لما القى تحويشه عمري بتتسرسب من بنات كفوفي في غمضه عين. تبقى ظالمني، تبقى ظالمني يا ابن خالي. رحيم، أنا ما حلتيش في الدنيا كلها غيرك. لو شايف لي ملك غيرك ورهولي الشاور اللي عليه. شفت ظالمني كيف؟ أنا ما عملتش حاجة تستاهل كل ده. طب تديني عهد الله إن ما في حد في راسك. حتى لو في راسي. بس كفاياك، كفاية اللي سمعته يكفي ويفيد. نعم، أنا غاد. ألو، أيوة منشاوي، لا جالك. لا، ما انا ما رحتش الوكالة. انت عند شهير؟ حاضر، هجيلكم. مع السلامة. انا عايزك تتأكدي من حاجة واحدة يا نعام، انا عمري ما هظلمك وهطلب منك حاجة واحدة، ما تظلمينيش يا بنت عمي. Yeah.